الله يرضي عليكم. اول اكزرسيس غنديرو على ليكواسيون ديال دغوات واللي هي مرتبط بان ليكواسيون كتكون عندها ايكواسيون كنمثلو لا دغوات في لو روبير اورتونورمي. هاد لو روبير اورتونورمي هو هذا نفس الروبير غنمثلو فيه 4 دغوات، كل دغوات عنده ايكواسيون ديالو، لا كارت ناسيونال ديالو باش معروف. هاد ليكواسيون مثلا دي نبداو بلا دغوات دي ليكواسيون ديالو هي y ايكال 2x بلس 1. هذه هي باش غنرسمو لا دغوات، ولكن المشكل هو هاد لا دغوات انا باش نبدلو خاصني 2 بوين. الا ما كانوش 2 بوين جوج نقط على الاقل باش نرسم مستقيم. هاد لي 2 بوين ملي غنجيبهم، هاد لي 2 بوين كنجيبهم من هاد ليكواسيون. x كنحطو انا عشوائيا كيما بغيت، y كيتحكم فيه x. باش ما نكثرش عليكم باش غادي ندير سي اكس ايكال، غنعطيو لا فالور من عندنا الاكس، نعطيو حنا لا فالور. كاين اللي غيقول لك نعطيه 0، كاين اللي غيقول لك نعطيه 4، عطيه اللي بغيتي. ولكن النصيحه اننا كنحاولوا ناخذ لي بوين لي نومبر اللي هما صغار. علاش؟ باش ما يخرجش لينا الغوبير يكون كبير. اذا انا مثلا غنعطي الاكس 0، دونك y واش غنعطيه من عندي؟ لا، y كيساوي 2 فوا x فوا بلس 1. دونك 2 فوا x اللي عطيتو 0 بلس 1. 2 فوا 0 0 بلس 1 هي 1. دونك ها واحد لو بوين لقيتو نسميه مثلا ا. لابسيس ديالو 0، لوردوني ديالو y هي 1 ابارتيان ا دي. كنمشي نحط لو بوين ولا تنلقى لو دوزيام بوين ونمشي نمثلو. لو دوزيام بوين عاوتاني غادي ناخد واحد لا فالور الاكس. سي اكس نعطيه مثلا انا غنعطيه 1، دونك y شحال غيساوي؟ y كيساوي 2 فوا 1 حيت عوضت x ب 1 بلس 1. 2 فوا 1 بلس 1 هي 3، جوج فوا 1 جوج بلس 1 هي 3. دونك غنسمي مثلا لو بوين بي 1 3 appartient à D. مزيان، لقيت 2 بوين. هاد لي 2 بوين كافيني باش نرسم لا دغوات. غنمشي دابا للغوبير 0 1. الله يرضي عليكم هادو اللي كيكون فيهم 0 راه كاين اللي ما كيعرفش يمثلهم. 0 في لاكس دي زابسيس ها 0، 1 في لاكس دي زوردوني هي هادي الا كانت 1 0 راه كتجي هنا حيت 1 في لاكس دي زابسيس و 0 في لوردوني. لو بوين بي 1 3 1 كنهز. اذا خص يكون تعامل، تكون هنايا تكون هنا زاويه قائمه. هذه هي لو بوين بي. كنهز دابا المسطره ها غيكل وكنرسم لا دغوات دي كي باس باغ ا اي بي، وكنسميه دي باش ما يتخلطوش ليا لي دغوات ملي يكونوا كتار. كنطول لا دغوات صافي. اذا ها رسمت لا دغوات. تقدر تاخذ انت لي بوين اللي بغيتي، يقدر مثلا لا كلاس كلها كل واحد واخد 2 بوين، ولكن لا دغوات هي غير انت لي بوين ديالك تقدر تجيك هنا وهنا تقدر، ولكن لا دغوات ما غاديش تبدل حيت ليكواسيون غتعطيك لا دغوات. لا ميم شوز غادي ندير باش نبدل لي زوطخ دغوات. غنمشي عاوتاني لواحد لا دغوات نجيب البطاقه الوطنيه ديالو لا كارت ناسيونال ديالو، هي دي دلتا y ايكالا موان اكس بلس 3. موان اكس بلس 3 غنعطي عاوتاني لا فالور الاكس، نعطيه 1 ولا 0 نعطيه 1. دونك y ايكالا اكس غنبدلو بواحد هي موان 1 بلس 3. خسرت 1 ربحت 3 يعني ربحت 2. دونك غنسمي لو بوين سي ولا حيت هادو سميتهم ديجا سي. لابسيس ديالها 1، لي 2 appartient à دلتا. غنعاود ناخد ان اوتر بوين سي اكس ايكالا 0. دونك 0 بلس 3 y ايكالا 0 بلس 3 حيت موان 0 هي 0 بلس 3 ايكالا 3. دونك دي 0 3 appartient à دلتا. كنمشي عاوتاني 1 2 1 2 غتكون تقريبا هي هادي لو بوين سي. 0 3 0 في لاكس دي زابسيس 1 2 3. دونك هادي هي لو بوين دي. كنهز عاوتاني لا ريغل وكنرسم لا دغوات دلتا وكطولو كيما بغيتي حيت لا دغوات إليميتي
كنسميه دالتا، باش حتى ملي كنمشي لا فيغور كنعرف فين هو دي وفين هو الدالتا. غنمشي دابا لا تخوازيام دغوات. لا تخوازيام دغوات اشنو عطاونا؟ قالوا لنا دي دو إيكغيك إيكال 5. إذا هنايا ما كاينش إكس، ولكن كاين اللي ما غيفهمش دابا كيفاش يحط إيكغيك إيكال 5. كيلكو سوا إكس، راه واخا تبدل إكس، واش إيكغيك هنا مرتبط بإكس؟ ما مرتبطش به. إيكغيك شحال كيساوي 5، ما غيتبدلش. يعني تقدر تاخذ 2 بوان من عندك نتايا مثلا 2 بوان اكس عطيه اللي بغيتي، عطيه 10، عطيه 14، عطيه 0، نعطيه 0 مثلا. ايكغيك ما غيتبدلش 5، عطيتي الاكس 3 ايكغيك كيبقى 5، ما غاديش يتبدل. اذا اشنو غادي ندير؟ غنجي مثلا خديت هادو 0.5 دونك 1 2 3. اذا خصني هاد لو روبير كنزيد ليه. نتوما هادشي كله خصكم ديروه بالمسطره. ايكغيك 0.5 هي هادي. ناخذ شي حتى اللي ما كيعرفش اللي كتنسى عليه هاد زيرو ياخذ شي بوان اخرى 1 5 ولا خذ اللي بغيتي 3 5 1 2 3. اذا كنطلع 3 ديما كيما قلت لكم هنايا تكون لونغل دغوا. هذا هي لو دوزيام بوان. اش كنلقاو؟ كنلقاو بلي ايكغيك بلي لا دغوات دي غيكون موازي لمحور الافاصيل اي باراليل او زاكس دي زابسيس، كيكونوا متوازين. الا كان ايكغيك ما فيهش اكس يعني كيساوي 5 ولا 6، كان 4 غيجي لك هنا 3، غيجي هنا 2، هنا 1. ديما كيكون باراليل او زاكس دي زابسيس. وحتى مثلا واخا هذه ما كايناش في ليكزارسيس، ولكن انا غادي نديرها. الا مثلا عندك اكس ايكال 3 2 مثلا، واحد لا دغوات مثلا دي 5 لا دو هادي ديالو ليكواسيون ديالو هي اكس ايكال 2. هنا عاوتاني ما كاينش ايكغيك، ولكن ايكغيك انت تتحكم فيه. الا خديتي 2 بوان لابسيس كيبقى 2، لوردوني نعطيه مثلا 1 و 0. كنمشي لهنايا 2 0 هي هادي، 2 1 هي هادي. كترسم لا دغوات كتلقاه كيوازي عاوتاني محور الاراتيب باراليل او زاكس دي زوردوني. غنمشي لا ديرنيير دغوات دي 3 إيكغيك إيكال 5 إكس. إذا هنا عاوتاني إيكغيك كيتحكم فيه إكس. غادي نديرو عاوتاني لا ميم شوز، كتكتبو بحال كيما كتبت في الأول سي إكس إيكال مثلا 0. إلا كان إكس 0 5 فوا 0 حتى إيكغيك غيساوي 0. إلا كان مثلا إكس إيكال 1 إيكغيك غيساوي 5 فوا 1 هي 5. إذا 0 0 هي هادي لوريجين، 1 5 هي هادي، 1 5 هي هادي لو بوان. إذا إلا بغيت نرسم لا دغوات هو هذا. وباش تقتنعوا وتأكدوا من هادشي اللي قلت لكم، إذا هذا غنسميوه دي 3، هذا دي 2. تقدروا نتوما مثلا دابا تعاودوا ليكزارسيس ديروا دي زوطخ بوان، ما تاخذوش هاد النقط اللي كناخذ، خذوا نقاط اخرين وغيخرج لكم الشكل بحال هذا اللي خرج ليا. دونك نتمنى ما يكونش مشكل مازال في ليكواسيون ديال الدغوات، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.